أهلا بكم أصدقاء الأعزاء، بالأمل تستمر الحياة، بالأمل تقدر تكسر كل القيود، تتحدى كل العقبات. هو ده شعار صديقتنا الجميلة، مواجهة الإعاقة، مواجهة كل التحديات. صديقتنا الجميلة رغم إصابتها بشلل الأطفال وعدم قدرتها على المشي، ابتسامة جميلة كلها أمل ورضا وثقة بالنفس. حتى صديقتنا الجميلة الإعاقة وتواجهها بكل شجاعة وعزيمة وإصرار. صديقتنا الجميلة بقوة إرادتها وعزيمتها قدرت تلفت أنظار المجتمع ليها، نظرات إعجاب وليست نظرات شفا. صديقتنا الجميلة أيقونة من أيقونات النجاح ورمز من رموز.